السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟ الحمد لله. كيف نوم؟ كيف سكن؟ يعني أنت مطبخ، حمام، أنت غرفة، أكل، ترتيب، كيف كل شيء كويس لا ما في كويس لا نص نص لا أوروبا لا مية مية؟ ما في كويس. ما في كويس. ليش؟ ليش ما في كويس حبيبي؟ أنت غرفة موجود مطبخ، سوا سوا موجود حمام، في موجود 4 بيت، في موجود موية، كل شيء موجود الحمد لله. ليش ما في كويس حبيبي؟ ليش؟ يلا سورة قول ليش ما في كويس؟ قول الحمد لله، قول الحمد لله। الحمد لله. তুমি কেন বলছো যে তুমি ভালো না? মানে তোমার তো রুম দেওয়া হয়েছে, বাথরুম দেওয়া হয়েছে, সাথে সাথে দেওয়া হয়েছে কিচেন রুম, রুমের মধ্যে পানি আছে, তোমাকে বেড দেওয়া হয়েছে। ليش ما في كويس حبيبي؟ انت معلوم انا ايش اتكلم لا ما في معلوم؟ ليش كلام؟ تعال تعال تعال، انا اقول انت معلوم لا ما في معلوم انا ايش اتكلم؟ ما في معلومة. طيب ما في معلوم ليش اتكلم يعني ما في كويس سكن؟ طيب انت دوام كيف هنا شغل محل جوا، هذا محل جوا انت يعني شغل كيف كويس لا ما في كويس؟ هنا يعني الأوروبا على نص نص لا مية مية، كيف شغل هنا؟ مية مية. مية مية والله والله. والله. قول الحمد لله. الحمد لله. هنا شغل، هذا سعودية داخل 1000 محل داخل، وهذا واحد حصل أنت كده شغل، يعني ما في زحمة نفرات. معلوم؟ ممكن يجي واحد يوم داخل أنت 50 زبون 40 زبون كده، ما في يجي على طول، نص ساعة بعد كده يجي سيارة. شوف الحين يجي زبون. معلوم؟ اوكي مع السلامة. تاني مرة يجي قول اوكي.